السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. المهم يا ندير واحد 7 سوايع ولا وشو الأخ صادق بيبلي اون فيديو على الجروب جي تي أوربانز كيفية تصميم سكن جماعي بسكتش اب. المهم يعني بارك الله فيه المبادرة هذه، ونشكره جزيل الشكر لأنه قاعد يثري في المعلومات خاصة في الجروب جي تي أوربانز. واش اللي شفتو يعني كاين حوايج ناقصين شوية في لا فيديو، وهذه مش انتقاد ولا شو، جوست باش ولا نقصوا من قيمة العمل اللي قاعد ولا المجهود اللي قاعد يدير به الأخ صادق، ولا هو جوست يعني تكملة للشي اللي دارو هو بربي إن شاء الله، يعني بطريقة واحدة أخرى سهلة. المهم قبل ما نبدا بربي ان شاء الله، اي مانيبيولاسيون نخدم بها يتسمى في البرنامج تاع سكتشاب راكو تشوفوها لهنا، تسمى لا سوري فيرتيال. كي نكليك على لا غوش ولا لا دروات ولا رولات باش ندير روتاسيون اوربيت زوم، ومن بعد كاين عندي لي راكورسي شيفت ماجيسكول كونترول والالت، يعني اي حاجه نخدم بها دركا ندير الت ماجيسكول كونترول. شوفوا فيها او ميم طون عندي لي زوتي لهنا، الادوات اللي نخدم بها، خاصه هذا البوش بول والموف والروتيت وسكيل وفانسينغ اي تو سا. المهم باش ما نعودش نحب نرسم ريكتونغل مربع ولا مستطيل ديريكتومون نابوي على ار بلا ما نروح لوتياج نكليك عليه ومن بعد نرجع، تسمى هذه مضيعه تاع وقت، وحنا اي مهندس يحتاج الوقت اكثر منه، المهم الوقت والبرنامج بعد. المهم دركا اي مانيبيولاسيون راح ندير نخدم بها ولا راكورسي راهي تخرج لكم لهنا، او ميم طون لا لاتر الحرف اللي يمشي معها، ما على باليش انا بوش بول يعني بوش بول بي ديريكتومون وقتي بي. ريكتونغل ار، تشوفوا فيها كيف مكتوبه هنا ار. سيركل سي سيركل. ريكتونغل نرسموهم بوش وبول فوالا بي. ما على باليش انا سكيل ايشال او ميزان ليشال اس بس نهبط. روتيت كيلون كيما نحب. زيدو شي حاجه اخرى بربي ان شاء الله. هذا هو فانسينغ اف. بون فانسينغ اف بوش هكذا باش تمشي تسهلك اللحم، يعني الشيء اللي نديرو هنا راه تخرجك لو كليك على لا سوري او ميم طون لو راكورسي يا شيفت كونترول ولا حرف ولا. المهم دركا باش ندير نسيليكسيوني كلش كونترول خلاص نحب نفاسيها سوبريمي افاسي سوبريمي. بون دركا الشكل نتاع الاخ صادق كان تسمى اذا ما شفيت عليه بربي ان شاء الله كان هكذا فوالا، كان هكذا. زيد جو بونس ريكتونغل واحد اخر بعد ونديرو لين فوالا. فوالا عندنا المانيبيولاسيون تاع لو كليك باش نسيليكسيوني في الموديل اشياء ما على باليش انا سيرفاس ولا ضلع ولا لا سيرفاس كامله ولا الموديل كامل. عندي ان سول كليك كي نكليك على نابورت كال سيرفاس ولا اوبجي يسيليكسيونيه مره واحده. كي نحب نسيليكسيوني هذا المستطيل هذا مع الاضلاع نتاعو نكليكي دو فوا فوالا
دو فوا يتسمى دو كليك يعطيوني المستطيل يتسمى المساحة مع الأضلاع تاعها. نحب نسيليكسيوني الشكل كامل. 3 كليك 1 2 3 يكليكي لي 3 يسيليكسيوني لوبجي كامل. تفهمنا بربي ان شاء الله. هذه زيد. دركا قادر نبوجيه بالام يعني موف. انا واش نحتاج غير المستطيل هذا. كليك عليه مره ام ونجي كنترول اوب فوالا تما ام كنترول كي شغل درت كوبيي ايريز افاسي نيفاسي ولا كنترول زد. كنترول زد هو الرجوع للوراء. نحب نزيد هذه المساحه هذه نرجعها نديرها دريير. هاي كنترول ولا خلي شوف كي ندير ام فراتي تسمى موف. كي ندير ام كنترول هذه على باليش. انا حاب نشوف هذه المساحه هذه كبيره. اس سكيل هوب نقصت فيها. هذه بعد المساحه هذه نزيد نقص فيها. خلاص ايريز نيرازي نيفاسي سكو جو. بون هذا باش نسهلوا الخدمه تاع المهندسين خاصه المهندسين تاع تسيير التقنيات الحضريه. حنا واش اللي يهمنا هو لو غاباري موش لو ديتاي تاع بوتاتر الديتاي تاع لي فاساد هذو نحتاجوهم. بار كونطر لو ديتاي تاع الاركيتكتورال يتسمى اركيتكتورال دون خاصه في الداخل تاع لي باتيمون تو سا ما يهمناش حنا بزاف. يعني اكثر ما يهمنا هو الواجهه ولا لو غاباري. حنا نحتاجو هذا نحتاجو المساحه هذه 3 مرات. نديرو لها كوبي 3 فوا. بعدها هنا شوفوا اللهن ندير 3 نجمه او 3 فوا. شوفوا فيها كيف درت. ولا ندير كنترول زد. راك نعاود لكم لا مانيبيولاسيون. كليك 2 فوا ام سون كنترول ما دير والو. بالكنترول دير لي ان كوبي كليك لهنا. شوف في 3 مرات نحتاج الكوبي هذه 3 مرات. تعطيني 3 مرات. نو نحتاجها 5 مرات. نحتاجها مرتين برك. نحتاجها مره. نحتاجها احنا نحتاجوها 3 مرات بربي ان شاء الله. هذه صاي تسمى المانيبيولاسيون هذه تسهل عليكم الخدمه بزاف. خلاص تسمى تعود عندك سرعه تاع ليكزيكسيون تاع. بون حسب ما شفيت يظهر لي دار. بون نرسم هذه بعد ريكتونغل ار اوب. خلاص دار هو هكا جوبونس ام دار جوبونس لي بالكون. حنا ميم لي بالكون بعد راك نديروه نقطه اخرى. خلاص ام كنترول ايريز اوب نحي ليا هذه نحي ليا. بون بوش بول اب بي اب. حاب نطلعها مع 3 متر 250 سنتيمتر ولا 250 سنتيمتر. خلاص بون هذه باتيمون كبيره معليش. دركا عندي كيما تفهمنا ان كليك اون فاساد 2 كليك لا فاساد والاضلاع تاعها 3 كليك لوبجي كامل. كاينه حاجه تسهل الخدمه وتسرع لك ليكزيكسيون بشي غريب. شوف 3 مرات ومن بعد كليكي بلا غوش بلا دروات. كليك لا دروات. شوفوا له كليك دروا كليك دروا. كاين اسمها ميك كومبوننت ولا ان كومبوزون بالفرنسي. بالعربيه ظهر لي كومبوزون ولا شي. المهم ميك كومبوزون واش نسميوه باتيمون ولا ايطاج. نسميوه ايطاج 2 اللي حاجه في نفس يعقوب. هذا نقارديوه. عندنا
ليطاج ثاني برومي طاج باش نعاود نخدم باش نغاردي لا ميم ديستونس ولا لا هوتور اللي خدمتها. شوف كاين زوج لعبات هوب عندي الروبير لي روبير راكم تشوفوا فيه النقطه هذه الفيولي راهم عندهم لا ميم هوتور. ولا كاينه حاجه اخرى نحب نطلع هذه اللقطه هذا في زوج لا ميم هوتور اللي درتها اللوجيسيال راهو انتيليجون ان بو يغاردي لا ميم مانيبيلاسيون اللي درتها قبل. شوف كي نكليكي دو فوا برك يهز لا ميم ديستونس دونك هذه تزيد تسهل عليك لعبات حوايج اخرين مليح كونترول. خلاص قلنا ايطاج 1 ايطاج 2 كليك دروا كري ان كومبوزون ولا عندك راكورسي اسمه جي ما جي ايطاج 2 سي سا وي كرينا ان ايطاج 2 هذا نسميه ايطاج ايطاج 2 ايطاج 1 خلاص تنينا منهم مام هذا بعد ما نحتاجوش. وركا نخدمو البالكون الشرفة اف. شوف نحتاج ندخل هذا. شوف عندي بالاف يا فانسينغ توسع ولا وانا نحتاج غير الضلعين هذو فات كليكي عليه 2 شتوك فاضرانكو اف راح نديروها ب10 سنتيمتر. خلاص كملت بي نطلع ب10 سنتيمتر حتى 10 سنتيمتر. خلاص معلباليش انا واش نزيدو لها. وي كاينه لعبه اخرى سيركل نديروها 10 سنتيمتر نجي ال طلعها ب 40 سنتيمتر 40 سنتيمتر هوب فوالا بون كاسكو تا ندير شيفت على بعد زين وي ايريس. خلاص دركا عندي هذه فري هاند نرسم به لازم نديرها مليح. فري هاند تقدر تكريل ومن بعد انت ان راكورسي ما عندوش راكورسي. شوف ما فيهش اي حاجه بار كونتر لاين فيه ال راكورسي ال ولا خلي الساعه نديرو بالارك قوس هذا اللي مشكل تاع الكارت جرافيك معليش. خلاص ايريس اي حاجه ما نحتاجهاش نحيها حتى السيرفاس هذه نحيها. خلاص دو فوا نكليكي دو فوا على لا فاصاد عندي فولو مي كاسكي فوالا. خلاص انا كونترول زد فوالا. هذه بعد نكري لها ان كومبوزون شي با واش يسموها انا ندير ماجيسكول. خلاص هوب ام موف جي ماجيسكول وي موف
جهة نحطها هنا. صحيح دالي مشكل تاع كاميرا بيرسبكتيف. نحطها هنا فاس. بون دركا موف كونترول نحطها لهنا، ما بيناتهم نحتاج 10 ديفيزي. شوفوا لنا كيف كتبت 10 تقسيم 10 ولا 10. هاي تقسيم 10 تقسيم 20. نو قسموها على 20. حنا نديرو غير 10 برك خلاص. نزيد نجيبها هنا بعد تقسيم 5 خلاص. نزيد لها ال هي لاين صايد اللي مشكل تاع. دركا شوف معايا فولو مي اف تسيليكسيون لا سيرفاس وتروح ديرو الروبير تاعك والخط. خلاص هذا هو البالكون تاعنا، ما تمبورتي مهم يحزنون. ومام طون نديرو هذا جي وهذا جي ونديرو هذه ان كومبوزون. معليش نديرو اوبن ان شاء الله. هذه بان نزيدوها ان كومبوزون جي بالكون. خلاص موف نحتاجو حتى الجهة الأخرى. كيف ندير كونترول نديرو دركا الميروار سكيل شوفوا له ناقص 1 يعني ناقص 1 هو 100% موان 100%. تسمى باش يديرلو ميروار يعود دروات اي كوش. موف موف خلاص. قلنا هذا ايطاج واش من ايطاج هذا كومبوزون. اوكي درك نزيدو نديروها ان جروب ولا نو ان كومبوزون كريي ايطاج. خلاص دركا شوفوا لا ماجي كونترول 10 ولا 20 ولا 15 نديروها 15 ايطاج. تما هذو هما لي زيطاج تاعنا. خلاص دي فوا في هاد دي فوا ما عبايش انا البروف يقولك ما نحتاجش لا فاصاد هذه لازم تبدل لي ما نعرف شو. كي تخدم كيما خدم الاخ صادق باش دير موديفيكاسيون راح تحكمك وقت كبير، خاصه تما لازم تخدم ليطاج الاول والثاني والثالث والرابع والخامس. لا هنا نو تخدم تعاود تموديفي في ان سول ايطاج. على باليش راك نديرو لهنا نافذه يعني في هذه نديرو نافذه ريكتونغل fencing F R
ولا خلي كونترول زد نزيدو ار نو لاين لاين اوسي خليو هاك. عندك ارك فانسي بوش تخرجها فانسي اوسي دو فوا يحكم لك بوش خرجوها شوي بوش بوش بي pour painting on va dire translate metal wood water tile metal brick asphalt matériel mais j'ai pas le glace نروح نديرو هذه بلو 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 خلاص ونزيدو نديرولو لعبة أخرى جي ويندو نزيدو نجيبو لا بوش خلاص خدمت على فرد ايطاج لي زيطاج تاعي كامل خدمو. بون كيما نعرفو لي باتيمون كامل ما عندهمش لو ميم ايطاج تسمى سورتو لو ريد شوسي. درك نشوفو كيف نخدمو مع باش نديرولو نقسمو هذا نجيو فوالا هذا كونترول سي نكوبيه برك ومن بعد نجي كونترول في ال نطلع 3 متر بون 3 متر نو شوف راني مابوي على هو لي فلاش الفلاش هذه مربي ان شاء الله باش نحكم الروبير تاعي. ها كي نحكم الفلاش صاي ال كليك فلاش او نحكم عندي الروبير خلاص. نحكم بضل هذا نكليك عليه بلا دروات كليك اسمها ديفايد. شوف كي نعود نمشي نقسمو كيما نحب وكل ما نمشي لهنا كل ما هنا تتبدل. ها نحب نقسمو 7 مرات 7 خلاص من بعد يتقسم 7 أجزاء تشوفوا فيها ما نعرف تشوفوا فيها بلو ولا ما تشوفوهاش. المهم ال وعندي موز خلاص فوا 7 على بالي تفوت ليه راني تي سيغ. نديرو لها دي زاركاد ارك ما يشقاش نزيد ندير ارك ونزيد نجي هنا ونزيد صح تقدر تعاون بعض الاوقات مش ديما نسيليكسيوني الارك تاعي ام اوب كونترول اوب خلاص فوا 7 فوا 6 باسكو عندنا خلاص هاهم لي زاركاد تاعي فوا 6 و ميم طون غالطين مش خدمه قد نزيدو فانسين اف اوب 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 ايريز نحي عليا هذا ونحي هذا ونحي هذا ونحي هذا كونترول زد كونترول زد روتور كونترول ايكغيك اون افونس فوالا هادو زايدين واش ندير كليك عندي كونترول شوف كي ندير نابوي على كونترول بسيليكسيون تسمى هذا الفلاشه بسيليكسيون كونترول اي تشوفوا فيها لهنا كي شغل ان بتي بلوس كا رمز بلوس وكي ندير شيفت ماجيسكول دير بلوس اي موان باسكو كي ندير شيفت كونترول يزيد لي فرات يضيف فرات ما يقدرش ينقص. نحب نقصها ندير دو فوا نكليكي ما تحبش بار كونتر كي نحب نقصها وندير شيفت نقدر نقص واش نحب نقص ولا نعاود نزيد ولا نعاود. اوكي درك نحب نهبط هذا دائما فلاش او هوب خلاص ارك
خلاص كملت. نحي عليا هاذي erase اون بليس. ولا شوف باش نقصو علينا الخدمة كاملة. هوب على بالنا نمشوها ب7 مرات. 7 مرات معليش فا 6. هوب كاينة لقطة غالطين فيها. نهز الروبير تاعي هذا خير. فوالا او خلاص كليكيت عليه سيليكسيونيه 2 فوا بوج كونترول فوا 6 بوش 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 اي بوش تاك تاك افيك شيفت تاك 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 شيفت تاك تشوف ماجيسكيل هي شيفت بلونغلي. خلاص نحيتها. هوب كليكي عليه 3 فوا كليك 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 3 فوا جي اركاد. نجي لهنا نحيها. هوب موف خلاص هذا الجروب هذا نهزو وي هذه الاركاد تاعي باتيمون. خلاص دركا قلتلكم كاينه حاجه نزيدو نديروها. خلينا من هذا لا كاين ان بلugin اضافه تزيدوها بربي ان شاء الله يسموها سكتش 2 لا سكتش او اس ام. هذه تقدر تخدم بها من بعد. كاين درس واحد اخر على الاوبن ستريت مابس قاعد كي جوجل مابس. المهم موش موضوعنا اليوم. الموضوع تاعنا هنا هو غير الباتيمون هذا نخدمه. وحنا كرهنا من لي باتيمون تاع كاري طلع توسا. هذا المهم جيست باش نصحو ولا نضيفو الشي اللي دارو الاخ صادق. بون او اس ام كليكي عليه نكليكي هنا create a buildings. hop one building and create. خلاص is created. نديرلو une hauteur on va dire 10 لا pas 10 سنتيمتر 10 متر اس ام. فوالا دركا نجي نخيرلو الطواتور تاعو روف نخدمولو هذه مليحة. فوالا هاك مليح. en même temps نديروها غير 2 متر 2 متر 3 متر 3 متر. هوب لا تواتور نخيرو لا كولور تاع لا تواتور وندير اورانج. بون سو ديزون سي اورانج. خلاص هوب ديريكتومون هنا اي فوالا الباتيمون تاعي. على باليش انا حاب ندير ان باتيمون ديفيرون. لي بالكون من هنا بالكون يداولو. شوف هوب وي سيتي ان جروب. نحي عليا هوب واش كليك دروا واش نديرو لوك نقفلو يولي بالروج. تما الشي اللي نخدمو لهنا في التوين تاعو توين كيف يسموها توين الجيمو تاعو ما يصرالو والو.
ميك يونيك. فوالا نحينا هذا نخدم هكا. نزيد نرجع انلوك. بون كونترول سي باش نكاردي ان كوبي. نجي هنا هوب نحي عليا نزيد ان فونتر ريكتونغل هنا. بون سي فيت في ماشي يعني من بعد اللي حب يدخل في لو ديتاي يدير الديتاي. بوش هوب خلاص تاك تاك كونترول سي نو با كونترول سي ام هوب طلع كونترول هوب فوا 5 on va dire voilà fois 4. Bon, CTRL Z, on va faire M fois 4. Bon, fois 5. Ah oui, fois 5 en même temps, parce que on a 2. Ah, le bâtiment taille, خلاص. bâtiment ساهل ماهل كسروا جميعكم. من بعد الآن اللي حب يعاود أي ديتاي يدير كونترول في. نحتاجو لو باتيمون هذا نحتاجو لو كومبوزون هذا اللي بقى فيه دو بالكون. من بعد نخدم به كيما نحب. ام هوب فوا 10. نزيد نجيب هذا ونجيب لي زاركاد ام بون نديرليش صاب عندي دو موديل تاع لي باتيمون. بربي ان شاء الله حاجه سهله ومهله ما تحكمك الوقت لهم يعني. شوفوا تروح لها نديرو لها روند 3D et on verra qu'est-ce qu'elle va faire, qu'est-ce qu'elle va nous donner. Aïe, bismillah. Ça va prendre du temps. Aïe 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 aïe. Ah ouais. Hop, hop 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 hop. Hop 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 hop. En même temps عندي حاجة أخرى نديرها. فوالا. وراح الشمس من هناك. دابا صباح. بوه هذه ظلمة بزاف. ايوا لي باتيمون تاعي راهم بالسقف نتاعهم كيما تحب. مام ما باش انا نحب نعاود ندير لا تواتور. بون جو في انلفي لو روندو. لا تواتور تاعي ما عجبتنيش. سكيل هوب نلعب المهم لازم تكون عندك ايماجيناسيون. ساعه ليتيديون لازم يكون عنده ايماجيناسيون هكذا ولا وخلاص. المهم نتمنى ليدي يتسمعوا لحقت الجماعه وميم طون باش تاميليوري لو سيرفيس نتاع الفيديو اللي التيتوريال اللي داروا صادق. ومهم نشكروه على الاضافات اللي يديرهم توجور. بارك الله فيه. اللهم يجعلهم في ميزان حسناتهم بربي ان شاء الله. هاي بارك الله فيكم. وي حاجه اخرى لهنا كاين موديفي ار. ندير بالكون بي. بون نقفل بي. خلاص اي حاجه نزيدها. هاي بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمه الله. ونتمنى استفدتوا من هذا الدرس.